هلا خدي المي وديري بالك على المخلوقه. طلع على شغلتك، شو هي اول مرة بولدها؟ شبك؟ شوفي شو صاير، شوفي. الله لا يوفقك، محسبه حالك دكتورة؟ حدا بيسحب ولد من ايديه؟ لك تروحي قتل، قتل كف شغل جمالك. ما تكفي ساعتها المخلوقه لاولادي. روحي يلا. شو هذا؟ اتركوه. صحتين، خلينا صحتين. عمو على المدينة الجامعية؟ اي سلامة. كنت رايحة على المدينة الجامعية؟ ليش حضرتك بتعرفي الطريق؟ أبو، أنا اللي بعرف الطريق، أنا بعرف الشام، حارة حارة، بيت بيت، حوش حوش. مشكلة، تفضلي. عمو شو بتحب درج لنا شناتي وراي ولا بتنزل بالضبين؟ يا حبيبي، وبعدين؟ شحطونا على السيارة، بس والله والله ما بيقدر للشرطي، لو ما دفشني ما كنت ضربته وشلحته مسدسه كمان. صحيح ليكو. يعني ضارب زلمة وشرطي ومشلح جهة أمنية؟ 3000 ما هيك؟ ماشي الحال. 30. تفضل. يسلموا. شرفي، ساعة عزة وشحار عليكي، مع اساس تعرفي بالشام، لففتينا ب 2000 ليرة زيادة. المهم وصلنا خير. أنا واثق إنك رح تنبسطين عنا بحيل. أنت بس قولي سطوف وكل شيء بيحضر لواجبتي. أنا الكل بالكل هون، ها، والكل بده رضاي. وعلى فكرة أنا صعب بحيل تا أرضى. ما قلتي لأختي أنت شكون تدرسين؟ أدب فرنسي. Ça va. حلوة بس صعبة بحيل. كله دراسة. Ça va je t'aime يعني. ما قلتي لي أنت من وين؟ والله أنت ما قلت لي أمتى بده يخلص هالتحقيق. عفوا منشي، ما نكون عطلناكي دكتورة. اسمعي يا أختي، بتروحي دغري، بعدين يسار، بعدين يمين، بعدين يسار، بعدين يمين، بعدين يسار، بعدين يمين، بتفوتي بالنفق وبتسألي، الكل بدلك على الوحدة السابعة. أهلا وسهلا. أهلا. البطاقة، البطاقة، بطاقة. قبل أي كلمة، الهواوي. شو؟ الهواوي. هاي الورقة وهي الهوية. أنا واثق إنكم رح تنبسطون عنا بحيل. وأي شيء بدكن إياه بس قروا سطوف، ترى أنت الكل بالكل هون والكل بده رضاك ترضى، ما هيك؟ ويابو أنت كثير صعب لحتى ترضى. ما قلتوا لي أنتوا شكون تدرسون؟ إيش بك خيو؟ أعطيني هالهوية وأنا بعرف أدبر راسي، يمين يسار يسار نفق، بسأل هنيك بدلوني، هات الهوية. أعطيني يابو. يسلموا. يا ما قوية بحيل. مرحبا. يا مرحبا ويا نهار الخير، عجناح الطير، انت عيونك غير غير. أنا جولييت. وأنا روميو. بدلعوني بيقولوا لي فردوس. أكيد حضرتك جديدة هون ومانك عرفانة وين بدك تروحي، صح؟ إيه أنا جديدة وما بعرف شي هون. إيه خلص وصلتي، أنت بس قولي لي وين فرزوكي وأنا بعيوني بوصلك. بالسابعة. بالسابعة؟ إيه ولا يهمك، بسيطة، ليك السابعة ونعيتك اليمين، تفضلي. كأني شفتك عم تسقي الورد. إيه إيه طبعا أنا كل يوم بسقي هدول الوردات كلهم. عن جد؟ لك أنا كثير بحب الورد، معلش أنزل أسقيهم كل يوم معك؟ يعني بتخيل الموضوع صعب عليك شوي، بس رح أحاول ساعدك. تفضلي على السابعة. مرحبا. هاي. مرحبا خيت. شو بيربوا حيوانات أليفة هون؟ شو بعرفني؟ يلا حباتي كل وحدة تنقي تختها. تفضلوا. ناقصني عاهات عالريق. هي انت ما احكيك، هاد لإلي. عن جد؟ بس ما عم بشوف اسمك مكتوب عليه. إيه ما مشكلة يا حبيبتي، هلق بس اخده بكتب لك اسمي الثلاثي عليه، منيح هيك؟ ايش بو هذا الفوقاني؟ ايش علته؟ أثينا يا حبيبة قلبي. بعدين أنا بتقلب كثير أنا ونايمة، يعني بخاف أوقع. خيتو أنا عندي فوبيا مرتفعات. ايش بو هداك التخت؟ لا يعتبر مرتفعات، فيكي تاخديه. لا والله ما رح آخذ غير هالتخت. لكن هالبابوج عبالي أجربه، يعني إذا عجبك تجربه على جنابي. بدي أنا اللي أقدر أجربه على جنابك. شو عم تحكي انت؟ شو هالمشكلة الكبيرة اللي عملتوها انت واخوك؟ يا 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 يا، حدا بيعمل عملتكم انت وياه؟ حدا بيقدح الشرطي قتله بنص الشارع؟ يبعث لكم الهنا وجايبه لهون وجاي ليكون الشرطة حقكم. لك لا، ما حدا شافنا. طب شو اعمل؟ حمار وما إله غيري، وانا ما إلي غيرك يا معلم. ماشي، تكرم ابو سمرة، بس وينك؟ اوعك اخوك يعمل لنا مشاكل بالصالون. ها؟ لك لا، ولا تفكر فيه ابدا، خلص على كفالتي. bonjour يا حلوين. بونجورات مدام شكري، اهلا وسهلا، تفضلي تفضلي. كنت رايحة مشوار، قلت بمرق لعندكم شوي بركي بنضحك لنا شوي. شعلي. لك شعلي. يبعث لك حمى، شو عم تعمل انت؟ قوم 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 تتحارى. هي اندحشت جنبي. انا اندحشت. حبيتها يا الله شو مهضوم. اتركه سليم، اتركه. شفت؟ هي قالت لك اتركه. انت الظريفة. نادر، قوم اعمل كاسة عصير للمدام، قوم. لا لا ما بدي، شوي تانية. لا ما بصير مشان واجبك. نادر قوم. عم بتقول لك ما بدها، شو اجبار بدنا نشربها للمخلوقة؟ مخلوقة حبيت. انا اللي حبيت. يخرب بيتك، تتحورى ان شاء الله. لك بس بقى قوم. طيب رح قوم، بس مو كرمالك، كرمال القمر. خلص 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 enough. شو صار لكم اذا من اول السنة هيك؟ شو تركتوا لاخر السنة؟ ها؟ هلق انت شو حالك وليه ما تسبي؟ Oh my god, I'm fed up. فير شو؟ قب. Listen انت وياها، I have graduation this year and I never failed، وما رح اسقط هلا. بس وليه؟ ليش صوتك طالع وليه؟ الله لا يوفقك، مفكري حالك عم ترطني بالانجليزي يا بعدي، مفكري حالك مثقفة؟ ولك انت مش مثقفة، انت مفقسة. مس عبير انا بس كنت عم سكتهم. ايه؟ مين كان طالع صوته غيرك وليه؟ خرسي ولي انت وياها، خرسي. وانت وانت قلقتوا راحتي، الله يقلق راحتكم ان شاء الله. معقولة؟ معقولة قلة هالأدب؟ معقولة يا ربي؟ والله مش مصدقة يا ربي انه في قلة أدب لهالدرجة. يخرب بيتك انت وياها. معقولة قلة هالأدب؟ معقولة؟ معقول هالوقاحة، هالوقاحة معقولة؟ وانت وليه؟ ما تروح على غرفتك تضربي بهالراس. مفكرة فرجي هون. لعن. سارة خلص، رق قلبي عليكي، تركت لك التخت. أعوذ بالله، ما حدا حينام عليه غيرك. عم بقلك ما عاد بدي التخت، ناز قلبي منه. So what now? لقد تركت لها السرير خيتو، ما حدا بينام على هذا التخت غير انتي. شو على كيفك انا؟ لا والله يا حبيبتي، wait, I'm a doctor، يعني انا ما رح اسقط السنة. يا على عيونها شلون طلعوا شعراتها بحيروا العقل. شو رايك زبط لك اياهم مثلها؟ ها؟ يخرب بيتك بالحرق، شو عملت؟ والله تفركشت. عادي انه اتفركش مو هيك مدام؟ مو طبيعي. لك انا المو طبيعي، لك انت مو طبيعية. لك روحي الله يسعدك. باي حياتو. لك انت الك عين تتصل كمان؟ لا بدي اسمع ولا بطيخ. اسمعيني، مو انا اللي بنحكى معها هيك بنوب. ها لك انا هيام، بتعرف شو يعني هيام؟ لك انا بس على ساعتين، ساعتين بتنزل صورتي على الدولار. روح انقلع، فكر ما في وراي رجال يعني؟ ما بدي اسمع ولا كلمة، داخلي منك العمى. زعجني. اختي. شو بدك؟ بدك البطاقة؟ لا، وجهك بطاقة. بس لا تزعلي مني بخصوص تأخيرك بحيل بالليل. اختصر. يعني كثر الكلام بخصوصي من بنات وحدة شي، وأنا خايف يوصل الخبر للمدير ونتبهدل. تعال شوي ستو. يا عيونه. انت مين اللي حطك هون على هذا الباب؟ انتي انتي. ايه، وما حدا بيشيلك من هون غيري انا. okay؟ okay okay. تشاو ستوف. تشاو. قال خايف قال. ميرسي. جبت لك فنجان شاي اخضر. ليش؟ سمعت عم بيقولوا بالتلفزيون انه كثير كثير مفيد للبشره هو والتفاح الاخضر، صحيح مدام الحكي؟ حط الفنجان من ايدك وبوشك على المطبخ، يلا. ما بدي، بدي ضل كمش للفنجان، بعدين بركي وقعت لشي شعره هون، إيه ما حلوة مشان سمعة المحل. نادر، نادر، فوت لجوا عم اقول لك. مالي فايت، انت خليك بشغلتك ولا بشغلتي، مو هيك مدام؟ نادر، نادر، عم اقول لك فوت لجوا. سامر، سامر، تعال عندي، تعال عندي. لك يا سليم يا سليم، خليه واقف، بشو مضايقك؟ لك ايه هذا حكينا، ان شاء الله بتقبريني بس جكارة. لك دشر ايدك بقى عن شعراتها، خليها تشرب لها شوي، ما بيصير تشربهم باردين. عم فكر اعمل لك شوية زنجبيل مع كافور، بركي بتهدي قطعينك. قولي على قطاطك، لا خلينا على الشاي هلا. قولك لا والله انا بشربك بايدي، ان شاء الله بيقبروني اشفاق. هلا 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 بتاخذوا بتطلعوا من الصالون، فهمت هلا؟ وبوس ايدك يا سليم، وبوس ايدك، طول بالك مشان الله. على شو بدي طول بالي؟ على شو بدي طول بالك؟ شايفه شو عم يعمل؟ لك مدام شكري، مدام شكري، انت بتعرف مين جوزها؟ لك والله بيسكر لي الصالون، بيخرب لي بيتي، انا ما بدي يخرب بيتي. لك والله بعرف حمار وغلط، هلا انا بحكي معه مشان الله. مو هو الحمار، الحمار اللي خلاكم تشتغلوا هون عنده بالصالون. ليك يا عيني، هون غير كل شيء عرفتيه برا، يعني هون في أنظمة وفي قوانين بدك تمشي عليها. هو صحيح أنا ماني ماشي عليها، بس أنتوا ضروري تمشوا عليها. كيف يعني؟ يعني يا عيني بدك تكوني لبوة، لأنهم بياكلوكي وبيستأكلوكي. طبعا أنا مو بس عم بحكي عن الشباب، وعن البنات كمان. اي ليه؟ بس ما كانوا يقولوا لنا هيك. ها؟ أنا هلا عم أقول لك، يعني بدك تديري بالك لبين ما يطلع لك شوية ريشات تعرفي تطيري. طيب يسلموا هيام، وين الحمامات هون؟ من هوني؟ يسلموا. هلا حياتشو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضلي. فيني فوت؟ وين بدك تفوتي؟ لجوا، قالوا لي هي غرفتي. قصدك غرفتنا. انت شو اسمك يا حلوة؟ فدوى. فدوى، فديتك شقاني. الحقيني يا فدوى، فوتي وراي. حياتي، السرير الفوقاني هو اللي لإلك، لأنه أنا ما فيني استغني عن تحتاني أبداً، استقبل في ضيوفي بتعرفي. حاضر. حياتي بس بدنا نتفق على شغلة بالأول، برفانك لازم تغيريه لأنه بيلاعي على النفس. لك سكري لي هالباب شوي لإلك. لك سكري الباب شباك. حاضر. أنت لازم تفضي الغرفة 3 أيام بالأسبوع، ها، لأنه أنا عندي شوية خصوصيات ما فيني أبداً إني استغني عنها، بتعرفي فدوى حياتي نحن بنات. حرام يضلوا مشندلين. صدقيني يا مدام ما في غير هالطريقة لحتى نخلص، بقصد لحتى نخلصهم من العسكرية ويسافروا. مستحيل مستحيل، انت يا سليم افكارك جهنمية، مستحيل. واتركي القصة كلها علي، ها أنا بجهز لك إياهم بتشوفيهم على كيف كيف. أنا موافقة بس على شرط، بدي أتفرج. إيه خلص أنا بجهزهم وبأرجيك إياهم. يا الله شو بدنا نضحك. رح نضحك كثير. موافقين؟ Ciao. High heel shoes in the house, yo. Ciao. Okay، هلا هيك بصير الدور، سبت نغم، الاحد جولييت، تنين انا، and Tuesday is for Sarah, okay؟ شو حالها سارة؟ Nothing honey، عم قول انه الثلاثة دورك بالتنظيف وتجيبي الاغراض للغرفة، okay؟ And the rest of the week بنتعاون كلنا سوا تنجيب الاغراض. Anyway، هلا رح احط ال schedule هون على الباب مشان كل وحدة فيكم تعرف her responsibility. قولي انت شو موقفك هون من وقت ما جيتي؟ On Saturday. بعدي تشوف. ايه؟ حاجة. شحر امك لا تخلفي، خليكي مع روميو تاعك. يعني يا عيني بدك تكوني لبوة، لأنهم بياكلوكي وبيستأكلوكي. طبعا كلامي مو بس عن الشباب، وعن البنات هون كمان. لمين هالثياب المبهدلات؟ احترمي حالك، اغراضي مانن مبهدلين وهدول الي، عندك مشكلة؟ احترم حالي؟ ليش شو عملت لحتى احترم حالي؟ ما عندي مشكلة بعدين، بس ما قلتي الك زميلة وبدها تضب اغراضها معي؟ ما دخلني، دبري راسك. دبروا لراسي؟ ايه تكرمي، تفرجي كيف رح دبروا لراسي. ها؟ وها؟ شرفة. أنا بفرجيكي. Hey hey تعي لهون. Wait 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 wait. ثيابي، أنت ما دبرتي راسك، أنت كبرتي راسك، وأنا اللي كسرت سامر، أنت موافق على الشيء اللي رح نعمله؟ لك آه، ليش طالع بإيدي ما وافق؟ مو كله من تحت راسك. بشرفي لو ما وصتني فيك أمي، بحياتك ما بتشوفها لجلدة وشي. على فكرة أمك وصتك فيني مو لأنك أنت ذكي، لأنه أنا جحش. مشان هيك الشغلة اللي بدنا نعملها بكرة ما فيها مياعة وأكل هوا. إذا انكشفنا من تختخ بالحبوس، شو ما بقول لك بتعمل، فهمان؟ تضرب شو غبي. يسعد لي صباحك. انزلي نشرب متة. صباح الخير. أنا بورجيك. وليه؟ ما انا ابو شرفك، انت واقفة مقرعبه هون من امبارح؟ هلا فقت، بعدين انت شو دخلك؟ كيف قادرة تصيها لهالخلقة من الصبح؟ أنا بحب مين ما بدي وبكره مين ما بدي. شو في؟ ما في شي، حلقة صغيرة. خير يا صبايا، شو في؟ فوتي. تشاو. High heel shoes in the house yo. على راسي مدام، تأمري أمر ولو بدي شغلة محرزة. إيه ليكن عندي الصبايا. إيه على راسي، رح زبطهم أحلى تظبيط. ما تاكلي هم بنوم. طبعا. إيه مدام ولا يهمك، خلص إن شاء الله. اتركي الباقي علي. إيه سلمي لي على السيد شكري كثير السلام. على راسي مدام، تأمري أمر. يا طيب مدام ماشي على راسي، بالحفظ والصون ان شاء الله. الله معك، مع السلامة، مع السلامة، bye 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 bye. 1 2 3. مرحبا يا ابني، الله يرضى عليك اعطيني عبير. ها؟ انت عبير؟ عبير عم تضحكي. لك شو بكي يا خيتي؟ عم بمزح معك اني يا اخي. ايش بدي اقول لك عبير؟ هلا راح ابعث لك بنات تنتين هدول من طرفي، بتركزي لي اياهم وبتظبطيهم وبتحطيهم بالقسم الخاص، ماشي؟ وبتعطيهم سرير بغرفتين. لك لا غرفة بسريرين، على فكرة في وحدة منهم يمكن ما يسع سرير. ايه ايه ماشي، دلليهم ها؟ الله يرضى عليك، مع السلامة، مع السلامة. مع السلامة خيتي. الله معك، مع السلامة، يا سلام. مين فيكم ندى؟ نانا ندى. وأنا سمر. سمر، أنت من شكلك كأنك بتلعب شيء. مطالعة ومصارعة. شلون؟ بتطالعي وبتصارعي؟ أحياناً. وأنت؟ أنا أيروبيك. أيرو شو؟ بيك. شدي حيلك، ما بدي مياعة هون. هلا بتروحوا بوشكن على الوحدة السابعة لعند المشرفة عبير، ماشي؟ ويا ويلكم إذا بتروحوا هيك ولا هيك، شايفكم. أعوذ بالله. امسكي. ميرسي. امسكي. شكرا. يلا بوشي، يلا. شدوا حيلكم. بدك تتحركي أنت وياها. يلا bye bye. ابو سعود؟ لك عبدو، لك هذا عبدو اللي كان يشتغل سمان تحت بيت اهلك. ليش قاعدين بالحاره؟ لك وصل له 6 اشهر غايب، اكيد اكيد متذكر وجاي قبلنا لهون يخرب نيته شو طالع ضرب. شايفه وجوه جديدة عنا. ايه نحن طلاب جدد هون. يا ميت اهلا وسهلا. انا نانا ندى. هو انا سمر. يا اهلين وسهلا، بس لحظة شوي لو سمحتوا. تعي لهون وليه؟ انت ما بدك تصير لسانك؟ لك يا والله ما دخلني، انا ما حكيت شيء. بس سدي حلقك، ليكي وليه؟ اذا بعد بسمع عن لسانك علي اي كلمة، هيك ولا هيك، او جيبي سيره كرامتي بالعاطل لحتى ندفك شاف شاف، روحي لك. كرامتك محفوظة، كرامتك محفوظة. ما تواخذوني. كيف حمى؟ وين كنا؟ ولا لكم؟ ليش هون؟ تعالوا نفوت على غرفتي، ما حلوة وقفتنا هون بالكوريدور. لا لا لا، مرة ثانية، تعبانين شوي بدنا نرتاح. لا حرام، مو تعبانين، معصبين. مرة ثانية. لك شو اخذتكم على السبق؟ انا بدي اقوم بواجبكم. ان شاء الله بتقبري شو صاحبة واجب. توقفشيني، يلا تفضلوا تفضلوا يا سبايا، تفضلوا. لك شو بلاها، اهلا وسهلا فيكم يا ميت، اهلا وسهلا. أنا اسمي هيام، وبيسموني هون طبعا سلطانة هيام. شرفنا. حياتي، ارتاحوا شوي لبين ما اغير ثيابي ونشرب قهوة. لا، بنروح وبنرجع. لك شو على كيفك انت وياها؟ انا ما حدا بفوت لعندي الا ما بيطلع بضيافة، لك شو بكون؟ بوس ايدك بلا. لك عم لك عادي انت وياها، لعما شو صار لكم بس لبدل ثيابي يا؟ قوم خلينا نهرب. بعد شوي. على فكرة ما عندك فكرة، أنا ماني شاب عصامي أبدا مثل ما بيحكوا عني، أنا السوبر عصامي. يعني بشتغل وبدرس وماني محتاج حدا والحمد لله. سعي، أنت من وين؟ أنا من حمص. Perfect. مو من حمص، من حمص، يعني من ضيعة قريبة من حمص. صحة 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 صحة. شو حبيبي؟ ضيعة جنب حمص، شو عم يعملوا هنيك؟ لا يكونوا لا لا يروح فكرك لبعيد. هلا أنا قلت إنه بترك إخواتي وبجي لهون، منه باخذ راحتي وبدرس. ممتاز. منه بشرب منتق. صحة وألف هنا. سارة نغم، يعني you have to know the rules here. هيك بما انكم ما بدي اسمع rules على الريق اذا بتريدي. Come on, you have to know. خلص بدي لبوزك. شوفوا لي هالجدبة، مفكرة حالها قاعدة في البحر على راس البسيط. Go there. شبك حبيبتي انقهرتي وبرمتي بوزك؟ يعني مو مبينين غيرانين من جمالك المتناهي فيما وراء الافق؟ يا اصلا ما بيهمني. إيه بعرف ما بيهمك، خلينا نكمل. وين وصلنا بحديثنا؟ على السكر. شبك انت وياها ليه هيك عرقانين؟ نجيب لكم مروحة؟ كلينكس نمسح عرقنا. لا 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 ما في داعي، بس شوي شوي عندك بالغرفة. ما علينا، بأنو غرفة حطوكم؟ 129. ايوه معناها واسطتكم ثقيلة يا درسانين، في عملة ما هيك؟ الحمد لله. طيب احكوا لي احكوا لي كيف زبطتوها؟ بالله احكوا لي مين زبط لكم اياها؟ خاله هو رفيقه لمدير السكن وحكى لنا معه. ايوه معناها هلا صار عندي واسطة ثقيلة انا. صار عندك احلى واسطة تكرم عينك. انا بحكي لك مع المدير. لك لا شو المدير؟ انا ما قصدي المدير، انا قصدي عن خالك، يعني خالك هو المحرز. تعالوا لشوف، احكوا لي شو قصتكم؟ بصراحة نحن مطلوبين. أنا قصة؟ لك قصتكم، يعني شو جايين تدرسوا؟ من وين جايين؟ هيك تعرف عليكم أكثر. أنا آداب. أنا بدرس حقوق. حلو كثير الحقوق، برافو عليكي. صبايا مو معقول شكلنا كثير رح نصير رفقات، نحن حبيتكم كثير أنا. لسه ما شفت شيء، رح ورجيكي كل شيء، بس يلعن هالحظ. يلا خلينا نمشي. يا لقطاتك. سلموا سلموا حبوباتي، لكل مساء أنا عملت لكم عزيمة، رح لم كل البنات مشان أعمل لكم حفلة عندي هون بالغرفة. أنا كتير حساسة، أي شيء ببكيني، وبحياتي ما كرهت حدا. ما بحب الكذب أبداً، بس ما بعرف ليش هيك الناس روح قلبها تكذب. فولة. نعم؟ فولة وانقسمت نصين يا عمري. يعني توارد الأفكار اللي بيناتنا ما طبيعي بنوب. أنا مثلك تماماً، بكره الكذب وما بحبه بنوب، بس أحياناً بضطر أكذب. بس شوفي كذب أبيض ما بيأذي حدا بنوب. إذا هيك معلش. ولي عن جد ولي على لحظة كنت خلصت، بس كمشت حالي. ايه بلاها رجوليتك هلا، بدك تنسالي اياه كله لهذا الكلام، فهمان؟ أنا ما دخلني، أنت السبب، أنت خليتني نجي لهون. ليش في عنا حل ثاني قدامنا؟ مو كله من تحت راسك وبسببك وبسبب بلاويك. ليك لا تيجي تتبارد علي، أنت خليتنا نجي لهون. تجيك مجيك. حطها حطها، كنت أحلى. تشربي متة؟ بشرب. لا سبت لك. Oh my God جولييت، انت ليه ما رحتي على صفك؟ قلت لسه السنة بأولها. What؟ وانت شو دخلك؟ No way، هيدا التفكير مش صح. بعدين it's not nice قعدتك هون، you know بكره بصير يطلع حكي blah blah blah. Blah blah blah؟ ليش انا شو عم بعمل؟ Honey، الناس إلها بالظاهر. بالظاهر؟ والله يا honey الظاهر بس علي، شوفي هالشوفة. What the، oh my God، جايبين لي شباب الفويه كلها لعندي. No way، unbearable، no way. لا تطولي، خلص عم يستنانا. لا 5 دقائق بكون عندها. 5 دقائق، 5 دقائق، 5 دقائق، 5 دقائق. انت ايش بعدك عم بتسوي هون؟ وما بعرف. فراديس امشي معي. الشباب. اسمعوا لي النكتة شباب، اسمعوا لي النكتة. قال في خسة شافت خسة تعبانة، قالت لها شبك؟ قالت لها ما خسك. هدي هدي، حطي لي اياهم عندك على التخت. دقايق. لك انتو شو عم تعملوا؟ فيني افهم؟ You driving me crazy. جايبين لي 3 شباب تحت ال dorms لعندي، بدكم تفضحوني؟ انت ايش دخلك؟ Are you insane? We're living together. يعني بس بده يطلع الحكي ما رح يطلع على وحدة فيكم، حيطلع علينا كلنا. بدك تنتبهي منيح حبيبتي وتفتحي لي عينك هالقد. أنا من هلأ صرت محسوبة على الوسط الفني، وإذا جماعة الوسط الفني عرفوا إنه في عنصر من عناصره ما ينهان، بيجي رئيس الفنانين بيترك السينما وبينزل لعنا على المدينة الجامعية بشقك بالنص. ما تسمعي هي إذا ما كنت أنا شاققتك، فانتبهي. Oh my God، ما عم تفهموا؟ خيتو سراب، انت ايش مشكلتك؟ لك انتو رح تجننوني، رح تفضحوني، ما بتفهموا؟ انا ما بفهم؟ طلعي، راح احكي كلمتين. انا ما بحب حدا يتدخل فيني ولا لي ايش اساوي وايش ما اساوي. عجبك عجبك، ما عجبك تنقلي من الغرفة كلياتها. واذا ما بتعرفي مين نغم سالي عني فوق القلعة وتحت القلعة. Sorry، ما سمعتك، repeat. Sorry، لبناني حلبي ما بفهم. اي خلص طولوا بالكم، القصة ما مستاهلة بدكم تقضوها خناق. طلعي كيف عامله حالها علينا مشرفة اجتماعية، داشقه بالنصها. استغفر الله على هالنهار اللي ما بده يخلص. حبيباتي انا احلى هاي ولا هاي؟ اسفين. الله لا يوفقك شو عملت فينا. انا ينأملي بالعايده. حاج تتبكبك وقوم البيس في زون تضرب على هالمنظر. قوم البيس انت. لك انا قايم كل شيء، بس حضرتك ما خليتني اطلع لفوق. والله اذا بتطلع لفوق لاقول لامك. مين؟ مين؟ يلا يلا ثواني جاي. قولي ما تنضبي بغرفتك قولي. يلا جايين. يلا. لك معقولة؟ بتفتحوش الباب غير بالرفس يا خيتي انت وهي؟ شلون شفتوا لي هالغرفة؟ منيحة ماشي حالها. شو هذا ماشي حالها؟ ولك هاي غرفة بيسكن فيها 7 8 19 شخص، بتقولي لي معقولة؟ شو هذا؟ يقي معقولة؟ ليش كل هالمكياجات؟ يعني بتعرفي بنات وبدنا نظبط حالنا. فينا معجبين كثير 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 برا. يعني بصراحة مش مصدقة. مش مصدقة. معقولة في هالجمال يا ربي؟ معقولة يا ربي هالجمال؟ معقولة؟ والله مش مصدقة، معقولة هالجمال؟ ولك يقبرني جمالك انت وياها، والله يا ربي مش مصدقة يا الله. معقولة هالجمال؟ معقولة؟ إسا بهي اللحظة اللي أنا فيها ذكرتوني بشبابي، هيك كنت مثلكم، هيك يقولوا عني إني أنا جمالي من النوع النادر، الأخاذ النفيس. أنا بصراحة حبيتكم من نص قلبي، من كل قلبي حبيتكم. شو ما بدكم اطلبوا، متي فيه، ريسيفر فيه، ميكروويف، راوتر، شو ما بدكم اطلبوا بس. يعني هدول كلهم بتوزعون ببلاش؟ يا اخي بلاش؟ افيش اشي ببلاش ولي؟ افيش اشي ببلاش انت وياها غير العمى والفراش، تضربي منك إلها العمى بقلبكم. هلا وقفت على الدفع، الي ساعة انا عم بمدحكم واتغزل فيكم، لما قلنا لكم بدكم تدفعوا صرتوا بدكم وين اخذتيني يا خيتي؟ وين اخذتيني يا خيتي؟ وين اخذتيني؟ مشاكل ما بدي، بتحكي كلمتين على السريع، ضايق خلي انا. اترك لي هالنص وخليك معي دقيقة، بدك تظبط لي الترتيب ولا لا؟ لو انت عندها هم السعد مخرج بالعالم، ايش بده؟ اخي 10 20 30 40. أوب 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 أوب، قولي بطولة بقى فرد مرة خيو، هاي بس ممثلين كبار، انت حقك نص فرنك، شغلتك مشهد وقطعة. وطي صوتك فضحتنا قدامها، ان شاء الله ربع مشهد بس مطبقة جديد المخلوقة، لا تخجلني. ايوه فهمت عليكي، خلص موضوع عندي، بس والله هي الدرب اللي هو منين كشتيه؟ بعجبك انا ابو حميد، بعجبك. اسمع هالنكته، في خسه شافت خسه تعبانة، قالت لها شبك؟ قالت لها ما خسك. يلا يا احمد جاهزين للتصوير، يلا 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 استاذ. اساتذة جاهزين؟ خلصونا بقى، يلا حقوا علينا. مصور جاهز، مساعد مصور، الضوء، صوت، 5 4 3 3 نص، اكشن. حبيبتي أنا حضل حبك وأنا ميت وأنا وعايش. يعني خلص رح تروح؟ الوطن ناداني ولازم لبي النداء. بحبك وليه؟ أنا اللي بحبك. رح أشتاق لك. أي ليه؟ قولها مرة تانية. شو حالي؟ حأشتاق لك. عيني ربك، أنا اللي حأشتاق لك والله. ليكي وليه؟ أنا حضل حبك هلا وبعد ما استشهد. ليش انت قررت تستشهد؟ لك ما قررت، ما قررت، والله بعرف، بس يعني حسب الفرز. يعني أبقى فيي أشوفك؟ أبقى فيي المس خدك؟ امسك شيباتك، عيني شيباتك، أبقى فيي أشوف الهدى؟ هالفستقة، عيني هالفستقة، أبقى فيني أشوفها؟ عيني. لك شو حالك؟ شو حالك؟ شو حالك؟ بقول لك الوطن ناداني، أفينا من لبي نداء الوطن؟ إي والله الوطن أفينا من لبي نداءه. أفينا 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 أفينا. هلا بدك شيء؟ أنا لازم التحق بالقطعة. لا يا يزن لا تروح، الله معك يا غالي، الله معك يا حبيبي يزن. الله معك يا يزن، الله معك يا غالي. حتى انت اخذوك على الجيش. الله معك يا يزن السيد. بعرف عمين بدنا نتفرج غيرك. أختي هذا طبع كمان بالإنسان ما فيه يتغير. يعني مثلا أنا ما بحب الرجال غير أخلاقه، ما بيهمني فيه أبدا شيء إلا أخلاقه. أهلا وسهلا، تفضلوا. لك أهلين بالقمر. سارة، حلو الفستان. بتعرفي كل ما نجتمع هاي الجمعة بحس حالي أنا فعلا السلطانة هيام وأنت السلطانة خديجة وهدول الجواري تبعوتنا. لك يا أهلا وسهلا. هاي، تعوا تعوا حبوباتي، تعوا اقعدوا حدي هون. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. بعرفكم زميلاتنا الجداد. نانا ندى. وأنا سمر. ايش هالمناظر هي؟ هاي هاي نكشة حلوة بتشبه ابو خالد كل هلا هيك كيف لما يفكروا؟ الله كيف بخوفوا. Is she nice? نانا. No, no, your relative. Is she nice? نانا. No, I mean قصدي يعني أنا اللي بشبهها. Is she nice? نانا ندى. Congratulations. Yeah, yeah, okay. ندى وسمر من عظام الرقبة، يعني أي اعتداء عليهم يعتبر اعتداء علي أنا شخصياً. تقبري قلبي يا هيومة، شو روحك حلوة. يلا يا بنات شغلوا لي هال program من أوله. No, wait a second. What about Miss عبير؟ ما تعطلي هم حياتي، مخبرتها. Good for you. خدوا راحتكم. يلا فدوى شغلي لي الأغاني من عندك. صابر صابر لوعيد لوعيد انكشفنا انكشفنا والله انكشفنا. شو؟ لك انكشف لك قوم خش خش خش. اطلعوا اطلعوا يا هيام يا هيام اطلعوا. What's wrong؟ رجال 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 كان هون رجال. حبيك شو بتحكي؟ وين شفتي؟ لافف حاله بالمناشف وراح الحمام. والله العظيم رجال انا شفته بعيوني. مين؟ مين انت وياه؟ يا عبير لحقينا بسرعة. يا عبير لحقينا؟ والله لا لحقي، لا لحقي راسي. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. شو عم تحكي انت وياه؟ لك رجال رجال انا شفته بعيوني كان هون. لك يا بنتي يا بنتي من وين بده يجي الرجال لهون؟ لك والله العظيم والله العظيم في رجال شفته بعيوني طلع من هون وراح على غرفة سمر وندى. لك يخرب بيتك خربت بيتنا. لك شو طلعك لبرا؟ ليش طلعت لبرا؟ لك طلعت بيتي بدي اتحمم. بتقوم تفوتنا بقصة ما لنا فيها. مين شافك من البنات؟ هي الحمارة اللي اسمها فتوى يخرب بيت على الصوت. والله أنا بقول إنه تتصلوا بالجهاز الأمني، هو أعلم بهيك أمور وبحلها. لا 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 طولوا بالكم، بلكي هالبنات ما طلع عندهم حدا بنقوم نفضحهم على الفاضي. لك شفتوا بعيني شفتوا بعيني فات لعندهم. يعني ايش نساوي يعني؟ ايش بعرف؟ أحسن شيء اتصل بمدير السكن، وانتوا اسا كل وحده فيكم بتروح على غرفتها، شو في عندها؟ مقلاية، كبجاية، ملعقة، سكينة، أي شيء بينفع يكون سلاح تجيبه وتلحقني. يلا انتشروا. يلا بسرعة. ألو، مصيبة مصيبة كبيرة. لك شو بك؟ لك ليه ما عم يزبط معك شيء؟ لك تربطت ايدي. لك يلا ارفع راسك شوي. وينهم؟ قلت لهم طول شو بتفيقتوني من نومي؟ لك لقيت الرجال قاعد هون مضروب على قلبه عند البنات. ما عم بسمع شو قلتي؟ رجال رجال غريب هون؟ ايه انا شفته بعيوني. لابس شالح حيشوف. شالح، مو لابس ولا قطعه. يا لطيف شالح هيك؟ لا لا لا، لابس منشفة منشفة. ولك يا عمي ولا شالح هيك؟ علينا. تعال تعال كمل، تعال كمل من قدام ابسط. تعال تعال كمل كمل. مسكرة مسكرة مسكرة. لا لك خلص خلص ما في داعي. لحظة. يلا لك افتح الباب ولك، لك افتح، لك علي الحلال كده. اسمع خلينا نهرب، انا بمسك لك اياه وبدفشك لحالك، انت بتهرب. لك جنني خلصني البيت، بدي اعمل شو بدي اعمل. بس يلا. اذا ما بتفتحوا بدي اخلع الباب وفوت كسركم روسكم وليه؟ لك يا بنات افتحوا يا حبوباتي، بنحلها بالتفاهم، ما تعطلوا هم. شفتوا؟ ما عم يفتحوا، اكيد عندهم الزلمة. سمار، ندى، افتحوا هالباب احسن ما تنمسح فيكم الاراضي. ها؟ افضل شيء يا جماعة تدقوا للامن، شو ليش عم تعذبوا حالكم على الفاضي؟ والله عم تحكي مزبوط يا اخت ساره، اي والله بندق للامن، اي والله. تفضل يلا. يلا دق. هذا الموبايل، هي باكيتها، اي والله. يلا خلصنا يا ايش رقمي كمان؟ خلص ولك دق للامن خلصنا. والله له ما معي رصيد والله، خالص رصيدي. دق دق دق. حاضر حاضر، ما انا ليش موجودة للخساره. سلام قولا من رب رحيم. خير شوفي شو صاير؟ مين في عندك جوا وليه؟ عم تقول لك مين في عندك وليه؟ مين يعني؟ ما في حدا، ندى بس. والرجال اللي دخل لعندكم على الغرفة؟ والرجال اللي دخلوا وليك؟ شو؟ رجال؟ استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. أنو رجال؟ الرجال يلي ظهر من الحمام لعندكم. انت شو عم تحكي؟ عيب عليك هالحكي، عيب. ايه فدوى شافته بعيونها. يبلع عيونها بالقلع ان شاء الله، يا عيب الشوم عليكي، عم تتبلي علينا؟ لك والله والله العظيم ما عم بتبلي عليكم، والله شفته بعيوني فات لعندهم. بوزي. انتم مصدقينها لهالكذابة؟ تفضلوا تفضلوا شوفوا بعينكم الرجال اللي عندنا جوا. وليش ما فتحتوش الباب بسرعة وليه؟ عم بتقلك ليه ما فتحتي بسرعة وليه؟ يا رب كنا عم نصلي، عم نصلي قيام الليل على نية النجاح هاي السنة. بعد إذنك يا آنسي بدنا نفوت نفتش الغرفة. تفضل. تحيات لله والصلوات الطيبات والسلام على النبي ورحمة الله وبركاته. تأكدتوا؟ تأكدتوا وشفتوا بعينكم إنه ما عنا حدا؟ الله يسامحكم. عم تطعنوا بشرفنا وعرضنا. أخ منكم، أخ. أنا قلت لهم إنه ما بيعملوها بس ما صدقوني. ساعة عزة والشحار عليكي، ما تخيلي جار عنا بالسكن ما هيك؟ لك عم بقول لكم والله العظيم شفته بعيني. ولي شقرة عم يحط عليك بعيني، ولي ولي كذابة، ولي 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 طقيت منك أنا، طقيت منك، طقيت. أنت اسكت، بس ولا كلمة، ها ولا كلمة، طقيت منك. بتصدقوني أنا شفته بعيني. أنا اللي مش مصدقة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم رد كيدهم في نحرهم يا رب العالمين. معلش يا اختي ما تبكي، يمكن نحن ما لازم نكون محترمين مع هيك اوباش. مشان الله ما تبكي، مشان الله ما تبكي. عم تتبلينا وليه؟ عم تتبلينا يا بنت الكلب. انا بورجيكي. استرخي، طالعة كثير حلوة وأنا متأكدة إنك رح تشتغلي هذا الدور كثير حلو. يلا يا روحي يلا. بينزلوا لك صورك بكره بصفحات الدراما وبيحطوا لك كثير اعجبني. وبعدين كثير كثير حلو يعني. هي close، هي close، هي close، هي close، هي close. okay، بعدين هي بتاخذ لي اياها عامة. كلها يا عمي استاذ. لك يا روحي اعتبريها مسك زبون، بعدين انا حكيت لك معه، قال لي حيزود لك كم سطر على كم جملة، امورك بخير. البنت اللي اخذ دور الجرسون كمان بتفوت من هون. حاضر استاذ. وينه هي البنت اللي بده يعمل دور جرسوني؟ يلا سارة يلا بنادوا لك. بدي دخيلك. تفضلي استاذه. تفضلي يا أسد، تفضلي. يلا تفضلي استاذه، تفضلي. يلا يلا يلا. ايه اسمعي يا أنسة، هلا خدتي ما بصير يحكي لبين ما نحن بقول 5، لسه مو بس 5، بيجي بعد ال5 4، بعدين 3، بعدين 2، بس بقول اكشن انت ببلش. بيجي من هنيك جايب معه صينية القهوة، بحطها للأساتذة الممثلين، بعدين بيروح بتفقد الطاولة اللي بعده. ايه بس كأنه استاذ انت منك قريان مزبوط، ما هيك؟ بشرفتك، ايش في ليش؟ ايش مكتوب؟ مكتوب انه بروح بجي بسألهم يعني شو بتحبوا تشربوا، بعدين بروح بجيبها وبجي بحط لهم اياها. لالو ولا ما عنده خبر انه هيك. خلص انت اعملي ونحن مثل ما بقول له واتركي الباقي علينا. يلا هلا معه. استاذ ما بواخذنا، بس مشون يعني تاخير، تعرف ممثلات جداد. خيو هي لقطة استاذ بده باخذه انت. ولا شيء ولا شيء ولا شيء. طيب انا هلق والاستاذ التوني هي واحد معدي تعداي الطريق، معلش ما بواخذنا. حبك يا جولييتي يتغلغل في شراييني ويجعلني رواء. نعم رواء وطاير و perfect. دخيل جمالك يا baby، انتي يقبشني انا. عاملين لي سيران الشباب. مو ناقصهم غير مشاوي استاذ، بندورة وبصل وكاس عرق استاذ، وبده موالح. دوار القمر. انت ومعي ما تخافي. عندك ولك؟ ولك وقف يا ولد، وقف يا ولد، لك وقف على حيلك، لك وقف، وقف على حيلك، وقف وقف معنا ولك. وانت وليه؟ قلة وجدان. لك الحق مو عليكي، الحق على هذا البغل يلي معدك معه. انت من انو وحده؟ السابعة استاذ. هي السابعة؟ لك اخ منكم انتم بنات السابعة، اخ. انقلعي على غرفتك لشوف، لك انقلعي على غرفتك. على غرفتك يلا. وانت ولا؟ وانت ولا يا حيا حبيبي؟ نعم استاذ. لك ما بدك تبطل هالشغلات هي؟ لك انت ما بتسري على حالك؟ اسمعوا لا، بتلملم لي هاي الشغلات وبتسبقني على المكتب، ماشي؟ حاضر. قلة أدب وجدان. سمعنا. شرف استاذ، شرف. شرف. تفضل. اثنين لو اكشن. لازم تعرفي انه انا في خطوط حمراء بحياتي ممنوع حدا يتخطاها. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، نورتونا. تفضلوا تفضلوا، ما شاء الله واحلاكي. stop، شو هاد يا احمد؟ لك شو هاد؟ مين قال لك تحكي هالحكي هاد؟ شو هالمسخره هاي؟ لو ما حدا قال له يا استاذ، هي لحاله حكت. ولك يا انسه، انت بتحكي الحكي اللي بنقول لك عليه وبس. لو انا مو قلت له بتحطي صينية القهوة وبتروحي؟ ايه بلا مزبوط، بس يعني استاذ انا قلت لحالي بغير لي الجو شوي، حسيت مالين. معلش ما بواخذنا هالمرة غير مرة. يلا روحي، يلا حطي خدي القهوة وروحي يلا. حاضر حاضر، انا شو بيعرفني، لا تواخذينا. حقه على راسنا، ما بواخذنا استاذ. يلا خلصونا بقى، خلصونا. طول باله عصبت استاذ. يلا يا عودة لو اكشن. لازم تعرفي انه انا في خطوط حمراء بحياتي ممنوع حدا يتخطاها. اهلا وسهلا فيكم اليوم، شو بتحبوا نشربكم؟ في عنا شاي. شو هاد يا احمد؟ مين اللي حكى وراه؟ اوسفين استاذ ما بيعرف. ما بصير يا بنتي، ما بصير تحكي اثناء المشهد، شو هاد؟ طول باله استاذ، اللي عم يضرب اياد من هون جاب لنا هي. لو اعمل لي مثل ما بقول له، ما بواخذنا استاذ، ما بواخذنا. خلصونا بقى، خلصونا، شو المسخره؟ طول باله. يلا يلا روحي من الاول، من الاول يلا. اسفه اسفه اسفه. يلا هلا معه. يلا يا عودة، 5 4 3 2 لو اكشن. لازم تعرفي انه انا في خطوط حمراء بحياتي ممنوع اي حدا يتخطاها. يعني على سبيل المثال الموبايل ممنوع تقربي عليه، لسه بتنطي على الموبايل، شو استخدمه؟ لك انت شو عم تساوي؟ والله ما ساوي مثل ما قال لي هاد. وشو قال لك هاد؟ قال لي بتروحي بتجيبي الصينية بتحطيها عند الممثلين وبتجي بتبسمري هون، هيني متبسمري. اي لا، هي اسمها مسخرة. احمد انا ما عاد بدي قهوة، طالعة برات المشهد. ابن ناقص منك ومن. حبيبي تخو. لك شو هاد؟ قلعوها برات ال location، ما عاد بدي اشوف وشها. جيبوا اي وحده بدالها، اي وحده. ليش عم تتموجع على الفيتي الاستاذة؟ طولي بالك انا بحلها. كله منك. كيف طرشتي طلع زمان واطي. جولييت، I told you from the beginning. فردوس واحد كذاب وملعب. What's wrong with Sarah? قلعوها من التصوير وكتولها مي باردة. What? You're kidding. Kidding هوا انت ولا؟ لعبها موقعي. رخيلي تمك شوي، مو كل هالقد. نادر، سامر أنا. نسيت. ولعية مكسبات. مين؟ مين؟ Hi، كيفك حياتي؟ Hi، كيفك؟ Hi hi حياتي. Hi، اشتقت لك اشتقت لك اشتقت لك. حياتي ما بدي فوت، أنا نازلة على السوق، بس قلت لحالي بلكي بتنزلوا معي، يعني بتعرفوني على هذا خالكم، بيكون هلا فاضي. يا الله يا ريت فينا، بس تعرفي يعني جامعة ودروس وهيك فما بنقدر. مرة ثانية. لك يا حياتي أنا كم مرة قلت لك الدراسة هالأيام ما بتطعمي خبز. ما علينا، اليوم أنا عازمتكم على سهرة أنتو وكل البنات، سهرة بتجنن. Wow يا ريت فينا، بس يعني لا بس ولا مس، بدك تروحي يعني بدك تروحي أنت وياها، okay؟ طالعة بتجنني. ميرسي حياتي، كلك ذوق بعرف. يلا bye bye. Bye bye يا روحي، bye يا حبيبتي، bye bye Bye. يا سهرة الليلة بدنا نولعها، وحدي بدنا نترقع. إن شاء الله بخلص منها. صدقيني أنا ما كنت بدي أقول لك، بس الزلمة فضحك، لك نشر عرضك. تخيلي صار يقلد كل شيء عملتيه، لا والأنكى من هيك صار over قدام كل الناس بالكافيه. خدي على ضحك. والمهم حضرتك شو عملتي؟ يعني أنا شو طالع بإيدي ساوي؟ بس ليكي أنا ما ضحكت معهم. ها إذا بدك فيك تسأليهم. كتر خيرك والله، كتر خيرها ما هيك؟ ما غاظك غير اللي بلغك. وينه هالكلب؟ عند صطفوا معهم فردوس. الله لألعن بيك يا إياد الكلب. سارة wait, where are you going? رايحة امسح في الأراضي لهالفدان. Wait. حيوان. جولييت، لك جولييت قومي خيتو قومي، اجت على ايديها واجريها، قومي بركي بتخلصي من هذا القباط اللي اسمه فردوس. لك قومي. No. تعالي بسرعة. استني سارة. مخطوبة وغصب يا فلان. خطباني ورضت هاني. يذبحوني نصيحة لله. شو حالك جبنتي وليه؟ معدتي كثير عم توجعني، بدي اروح على الحمام. تعي لهون، ما وقت جهازك العظمي، بتسدي بوزك وشو بحكي بتحكي ما تفهمي؟ حاضر. حقينة. خميس الجاي زفتها وتريد تشوفك فلان. يا باطل بارك من رضي. اياد. اياد فردوس. هيا اجوا ربيعاتكم، يلا يلا. ويما لحب يما. سماح حبيبتي. ان شاء الله بيقبرني الجمال، ولك دخيل الله الرايق انا. ايه ما انا لاني رايقة جيت اشوفك وروق اكثر. تفو عليك يا واطي، تفو عليك يا واطي، قاعد بتلتلت علي قدام العالم كلها ما هيك؟ قاعد بتلتلت عليها قدام العالم كلها ما هيك؟ انت شو حالك بتحكي مع حد؟ تفي على الكرت تبعك. تفو عليك يا واطي، فكرتك رجال طلعت كر مثل ما قالت لي ساره. ساره شبك فهميني شو صار لك؟ حبيبتي جوليت طولي بالك وخليكي رواق. طولوا بالكم يا جماعة، يعني ما في شيء محرز لحتى تتلفين عليه، كل شيء بالرواق بيصير اختي. ليش هذا خلى فيها رواق؟ قاعد ما يلتلت علي قدام العالم كلها، عاملني مسخرة ومضحكه. اي تو كان يحكي عليكي وموتنا من الضحك، قلبنا على ظهرنا. ولسه قاعد متحكي علي؟ لك والله لألعن bye bye شرف شرف. سارة طولي بالك. يا نواري. لك والله ما حكيت. اختي اختي انت فوق. لك والله ما حكيت. اختي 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 تفضلي. سلامة. سارة والله ما حكيت. يا سلامة يا سارة سارة ما حكيت. خلاص وست بوزك ولا. Excuse me، ممكن تبعدنا شوي؟ وانت مين واقف بطريقك؟ اضوي من هون يلا. Sorry. بتعرف لو اني زلمة كنت فشخت وشفتها. ولا بعرف بلا. إيه هي الصبايا هون. هاي كرسون. يعني ديال بضل شر بالحلال وادمي، خلاص زرعيها بهالدقن. دقنك مكانها بوجهك، ما تخلط الامور ببعضها. ممكن نحكي كلمتين؟ ولك عين تحكي كلمتين؟ لك اياد ماني رايقت لك ها، بتحب فرجيك فجرة indoor، ما كفاك اللي شفته بال outdoor ما هيك؟ يا حبيبتي ما تقول حبيبتي، ماني حبيبة حدا لحد الآن. يلا روح انقلع من خلقتي. لك حاج كأنك مزودتيها، لك نسيتي بوستي ايدي لشغلتك، بس انت ممثلة حوبة. أنا ما تقلي حوبة، والله أنت الحوب من راسك لصاصك يا نوري. روح من هون. ولك عم تضربي كمان، يخرب بيتك، تعالوا شوفوا يا ناس، هي اللي شغلتها وباست ايدي اللي شغلها، بس أنا حمار، أنا حمار، ولا أي واحد صار لازم اتدخل. ليش تعرفتي؟ أنا Excuse me، مو عيب تحكي مع بنات حلوين قطعيت مثل هدول بهالطريقة؟ وانت شو دخلك؟ يلا كل شيء من هون. Excuse me مرة ثانية، بالظاهر حضرتك ما انتبهت علي. عم اقول لك يعني معك لثلاثة، إذا ما مشيت من هون صدقني رح كسر راسك. قلت لك كل شيء من هون مو ناقصنا عهد. معناتها ما رح. الله لا. طب لك كاس ويسكي؟ شكرا ما بشرب. طيب اطلب لك ارجيله؟ ايه ارجيله بشرب. لك ان شاء الله بتقبليني واحلى ارجيله بالمطعم. تعي يا جرسون. عم بتعلق فيك شوي شوي وعم حس بحني، ولا مرة حسيت بعمر اللي عشته أنا، اللي إنك حاسس فيي وشايف شو بيحكوا عيني لما بمرق حدي وبرجف قدامك. أنا عم بلش حبك، أنا لما بشوفك بتلبك، مع إنك بتطلع ساكت قلبي عم يسمعك. أنا عم حبك هلا، أنا بعيونك عم بتعلق بالأيام اللي جاي حدي عم يتشعر. أنا عم بلش حبك، أنا لما بشوفك بتلبك، مع إنك بتطلع ساكت. عينك رحتي لهون؟ أنا بحبك بعشقك دخيل العيون مع حلاوة. شو هاد؟ Sorry. Sorry قولي. Are you serious? It's impossible. ايه والله لولا هدول التنتين كنا تبهدلنا عيني ربكي. تقبروا قلبي، لولاكم كانت انمسحت فينا الاراضي. هاتي بوسه. وانا كمان، وانا كنت معه، يعني بستاهل حدا يبوسني. لك انت مو بس بيطلع لك بوسه، لك انت بيطلع لك 1000 بوسه. عن جد؟ حبيبتي. تعي تعي كمان كمان كمان. صحيح؟ كنت تروحوا معنا على الرحلة بكرة مو؟ رحلة شو؟ عنا بالكلية عاملين رحلة، بدي أسجل لكم أسماءكم تروحوا معنا. يا الله يا ريت فينا نروح معكم، بس مستحيل نقدر. يلا انبسطوا عنا وعنكم. ليه؟ لا سمورة، بدك تروحي معنا بنتسلى. ما فينا نروح. وين نقعد؟ تعي هون يلا. وين هي؟ ليك ليك جاي وراي. جبتي البزرات؟ جبت البزر والفستق. برافو عليك. يا علاقاتكم اجت الرقاصة لحاله صوتها. اقعدوا وراكم. تعالي بالنس. يعني الا ما جبتيها لهالشمسية معي. شو زعجتك الشمسية؟ بالله ليكون مركبتها على كتافك ومالي عرفانة. لك أنا مشانك وليك. لك أنت خليكي بحالك بالسيلفي تبعك وبالمكياج يا ريت. Come on girls, what's wrong؟ شو بكم بعد ما مشينا؟ ما شايفتيها كيف هايجة مثل الثور؟ أنا هايجة مثل الثور؟ إيه هايجة. أنت يا ريت ما تحطي لي مناخيرك تتحشيهم بأي شغلة. وين بتحبيهم حطهم لمناخيري؟ والله ما بعرف. ليكي هلق رح اسكت واقعد. إيه؟ بس والله العظيم اذا بتفتحي تمك بحرف بالمدينه شاخقتك بالنص. والله خوفتيني، ليكي رح دوخها. شفتكم اشتوا على بعض؟ عدي خيتو، يلا بدنا نكفي الرحله. هيا من السما. عدي عدي يلا يلا يا بابا بدنا نبلش الرحله. And I need you, and I die for you always, baby. Do you love me? Are you ready? هو الغرام غير حالك، مالك يا حلوة مالك. بدي اقوم شقة بالنص. معلش خيتو طولي بالك، بس نوصل على المدينة الجامعية بدك تمسحي فيها الأراضي وأنا بدي أساعدك. انت بتحبي التبوله؟ كثير بحبها. بحب الكوسه محشي. قفشة قفشة لا تخافوا، هذا حاجز صيانة للأمان، يعني ما في شيء مهم. شو أمان؟ بركي مجموعة مسلحة؟ خلصي لك بومي. الكل ينزل من الباص بسرعة. ليش شو في سيادة الملازم؟ شو في؟ بلا علكم صوت، ينزلوا من الباص، يا جماعة مسلحة عاملة كمين. يلا اشوف كله ينزل. على السريع. لا يتحرك، يتحرك بأوسع. أمن النقطة جيم، روح. تحت، نزل راسك. ما تخافي. لحالي ما بدي موت لحالي. الله يسترنا يا صبايا، الله يستر. لك يا حيوان، ولك معنا مدنية. يا ربي ما بدي موت يا ربي الا لحتى اتحجب يا ربي، يا ربي ما بدي موت يا ربي يا ربي. ما تخاف، ما في شيء، بعدين قاعدين مع بعضنا متسليين. يعني ما رح نموت؟ والله ما فيني اضمنها، هي بيد رب العالمين. Okay, can we go there to our friends? ها؟ يعني فينا نروح لعند رفقاتنا؟ Shut up! كله shut up! والا بتروحوا كلكم شقف ونتف، عم تفهموا؟ اثناء المعركة ما حدا بيتحرك الا اذا كان مغطى ناريا. وانا هلا عم رح اروح اوس مع رفقاتي شوي، اذا استشهدت بالضرورة ما رح ارجع. لا دخيلك يا سيادة العقيد، لا تموت. لك يا خراسي. يا الرائد. كله منك، كله منك انت. مدنيون، عنا مدنيون. بسم الله، سلام. راحت التوبة يا فاحشة. شكلهم كتار كتير ومجهزين حالهم منيح. يعني رح اموت هلا؟ ولك انت ما في على لسانك غير سيرة الموت. طيب شو بده يصير هلا؟ يعني شو بده يصير؟ طلبنا مؤازرة، إذا اجت أموركم بخير. ولي إذا ما اجت شو بده يصير كمان؟ رح نضطر ننسحب انسحاب تكتيكي. okay، ونحن رح ننسحب معكم؟ لكن معقول تتركون هون لحالكم؟ طب عملوه هلا للانسحاب التكتيكي. لك ما فينا، أول شيء لازم نستنفذ قوى العدو، ثاني شيء خراسي. okay please please, can we go to our friends؟ خلينا نروح لعند رفقاتنا. تكرم عينك، مع انه الحركة كثير خطيرة بس تكرموا، لأني حبيتكم رح غطيكم وأمنكم. صادق. صدقناك. أنا صادق. ولا صدقناك؟ ولك كلي خرا، اسمي صادق. صادق. sorry، ما تعرفنا على اسمائكم. أنا سارة. I'm Sarah. نانا ندى. أنا السلطة، فيك تنادي لي هيام. طيب أنا عن إذنكم دقيقتين، رح أروح أشتبك شوي وأرجع، أنتم جهزوا حالكم مشان أمنكم تروحوا لعند رفقاتكم، يلا. دخيلك لا تنساني يا سيادة اللواء. يا ربي هيك ما في تغطية، يا الله ارجعي دقي. وبابا عبالك ما في تغطية، ما في تغطية. أيها القوم، لدينا لا لا لدينا مدنيين محصورين. ولك يا عرصات، عم نقول لك في عنا مدنيين بدهم يشخوا. والله يا أمي ما يقولوا إنه إذا ما أجت المؤازرة رح يعملوا انسحاب تكتيكي. إيه رح انسحب، ليش لا ما انسحب؟ بنسحب معي. وبركي وأنا منسحب قنصونة. ايه مزبوط، لا والله أحسن أحسن. طيب يا أمي ادعي لي ادعي لي ادعي لي ادعي لي ادعي لي. أنا أبوك كلب. بتعرفوا تسخروا مخازن؟ لا بيعرفنا. هذا ما بيحسب حساب الأيام. طب ليكم جهزوا حالكم لأنقلكم لعند رفقاتكم. okay؟ أنا رح أغطيكم، تسحبوا على إشارتي. بس سحب. كيف يعني سحب؟ أنت طوبزة. يلا بسرعة بسرعة بسرعة، يلا بسرعة بسرعة، على السريع. طوبزة طوبزة. الله لا يوفقك، كله منك انت. ان شاء الله بيمسكوك المسلحين بتنبعي بالرقه يا بنت الحرام. ان شاء الله انت، ان شاء الله انت الدركه اللي بيحطنا للمسلح. شرب ولك عم تحكي كمان. انت اللي بتخرسي وبتسدي بوزك وما عاد حدا يعلي صوته علي، انا مالي علاقة، مثلي مثلكم هون، وهي اصلا ما فرقت معي كلها موتة. انا اللي بدي موتك. لك خلص يا صبا، وما مشاكلكم هلا. يا صبا يا صبا، اسمعوا اسمعوا، انا برايي نعمل مثل ما قالت امنا لساره، نعمل انسحاب تكنيكي، يعني لسه المعركة باولها ما بنعرف شو بده يصير. It's true, it's true what Nana is saying. يمكن بأي لحظة يجوا. راسي وسدي بوزك، العالم شو بتحكي. طيب يا صبايا، شو رايكم كلياتنا نمسك بايدين بعض ونركض بهذا الاتجاه؟ يلا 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 صبايا يلا. ولك لك وين رحت لك يا اختي؟ ولك يا حمارة انت وياه. شكلنا ما رح نلحق ننبع بالرقة. الدواعش. لا تحاولون الهرب، أنتم محاصرون. لا تخافوا، فإننا لا نقتل النساء. أحسنت القول أيها البنغالي، فوالله أكرمنا الله بسبايا يريحون من عناء القتال. تكبير! الله أكبر! ما حدش يقرب على الولاية، ما حدش يعمل معاهم أيتها حاجة. احنا ناخدهم للأمير، والأمير بقى هو اللي يقسم بيننا بالعدل. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. استغفر الله. ماذا وراءكم؟ ومن هؤلاء؟ غنيمة أكرمنا الله بها بعد غارة صغيرة على الثغور. بل معركة حامية الوطيس اغتنمنا منها هؤلاء السبايا أيها الأمير. والحمد لله يا فندم، الحمد لله والشكر لله، الخسائر من عندنا صفر. يا جاموسة، متى ستتعلم نطق اللغة العربية الفصحى كإخوتك المجاهدين؟ والله العظيم، والله العظيم يا فندم أنا بحاول، بس زي ما أنت عارف أنا علامي أمريكاني. بارك الله بكم. وكم كان عددكم عندما اغتنمتم هؤلاء السبايا؟ كنا 8 أيها الأمير. ولو كنا أكتر حضرتك كنا جبنا قدهم على الأقل. ما اسمك يا أمة الله؟ ما اسمك يا أمة الله؟ ما اسمك؟ اسمك يا ولية؟ سمر، سمر، اسمها سمر. ايه ده؟ ايه ده يا فندم؟ ايه ده؟ عظمة على عظمة يا ست. اخرس. بما أننا 8 وهن 7، فسأستدعي الأفغاني صاحب الحسبة ليقسمهم بيننا قسمة عادلة، فأنا لا أحب الخلاف على مثل هذه الأمور التافهة نهائيا. خذوهم إلى السجن وأتوا لي بهذه السبية إلى مخدع. دخيلك يا أخي، نحن لم نفعل شيئا. سيدي ليك، يعني نحن شو بتحب بنعمل لك، ها فينا ننظف لك المكان، أي شيء بتحب بنعمله فورا. هيا هيا هيا. اسمع، تضعهم في السجن ريثما أجربهن جميعا. وأنا يا فندم أنا أخد إيه؟ الجاموسة. الولية المفترية السمينة؟ أيوة دي. لا أبوس إيدك، أبوس كل حاجة بس فيك إلا دي، تشبه عمتي وأنا بخاف منها. مش عايز دي؟ لا. يبقى تاخد دي. دي أهون من دي. يا وليدي. واتسي. البيت سمر زي ما أمرت حضرتك. عاوز حاجة تانية يا فندم؟ ين تفو. إذا عاوزت أي حاجة تانية أنا واقف برا. تفو. تعالي تعالي. دخيلك يا مولانا، يا ريت فيني بس معذورة. كل اللواتي أتين قبلك إلى مخدعي هنا قالوا أنهن معذورات. لو خاطفينا قبل بيومين بس كان أكيد، بس صدقني مستحيل. الآن سأكشف عليك فتظهر لي حقيقة الأمر. لا لا، بوس إيدك، لدينا فتاة جميلة تريد أن تصبح ممثلة، أستغفر الله، عليك بها. مين هيدا؟ أخذوها بنت رجعوها رجال. ليه كانوا صحيح؟ شنغهاي كوانزو، على من تظنون أنفسكم أنكم تكذبون؟ على أذكى رجل في شنغهاي وكوانزو، وتدعون أنكن نساء وأنتم في الحقيقة ذكور. أنا رأيي حضرتك نكشف عليهم دلوقتي ونعرف مين الست ومين الراجل. يمكن يكون في ست ويمكن يكون في ستتين ويمكن ويمكن ويمكن. إنه رأي سديد أيها الأمير. اكشفوا عليهم والرجل فيهم يقطع رأسه. بس ايدك عني يا كلب، بس ايدك. قبحكم الله، أتتشبهون بالنساء؟ شينغ هينغ بيك بن، إنها من علامات الساعة. يانغ يانغ هو. جزوا أعناقهم. وأنا كثير بحبكم حتى لو كنتوا شباب. وأنتوا بتضلوا رفقاتنا رغم كل شيء صار. ونحن حبيناكم كثير وندمانين إنه عملنا هيك. نحن مسامحينكم، بس صحيح شو أسمائكم؟ نحن مو مسامحين حالنا، لك نحن حقيرين، نحن لازم نكون مع هدول اللي برا، لا بدافعوا عنا وعنكم، بس نحن حقيرين نحن.